والله زي الفل. تمام. السلام عليكم. عليكم السلام. كنت عايز اتعلم على نتيجة التيست. عايزني حضرتك عملته امتى؟ نتيجة بوزيتيف. الحمد لله. هو بوزيتيف دي يعني إيجابي. ما انا عارف. الحمد لله في الحالتين. طبعا. الحمد لله. الفيديو ده انا عامله عشان احاول افيد بيه كذا شخص، احاول افيد بيه حد اوريدي دلوقتي مصاب بكورونا او لسه عرف ان هو اتصاب بكورونا، او حد زي برضو كان جت عليه فترة والوعي بتاعه قل او بدأ اهتمامه يقل بان هو ياخد باله من نفسه. انا في الاول خالص مع بداية الكورونا كنت محافظ جدا وكنت مهتم جدا بان انا اتبع كل الحاجات اللي المفروض اعملها. كمامتي دايما معايا في كل مكان، الكحول معايا في كل حتة، واخد بالي من نفسي جدا، مش عشاني بس، لا عشان الناس اللي حواليا. قعدت 6 شهور في البيت في انجلترا وحابس نفسي وما بعملش اي حاجه خالص عشان اخلي بالي من نفسي. الدنيا هديت شويه ونزلت مصر والواحد حبه حبه بدا يفك شويه. بقيت البس الكمامه واخدها معايا في كل حته، بس في اماكن بلبسها، في اماكن ما بلبسهاش. مؤخرا بقيت اروح تجمعات، اروح اماكن فيها ناس ممكن تلاقيني قلعت الكمامه. الواحد بدا يستسهل وبدا يزهق من الكمامه. في الحقيقه انا في بعض الاوقات انا كنت يعني بخرج من مواقف او من اماكن كان بيبقى فيها ناس كتيره جدا او تجمعات او اي حاجه، واقول لنفسي انا لو ما جاليش كورونا بعد التجمع ده او بعد المقابله دي انا يبقى ما فيش كورونا. يعني اللي هو لدرجه ان انا يعني فين الكورونا دي، ما فيش حاجه. لحد ما مؤخرا اتصبت. واتصبت منين معرفش، يعني حتى لما بتجيلك انت ممكن ما تعرفش هي جاتلك منين. اول ما اتصبت اول اعراض بدات تجيلي، طبعا ما كنتش عارف ان هي كورونا. زوري الاول وجعني، وبعد كده يعني بدات اكح كحه خفيفه جدا. اول حاجه حسيتها ان هو جسمي مكسر، يعني ده كده اول يوم. اول ما بدات احس بالاعراض دي اول حاجه عملتها قلت ان انا لازم اروح اعمل مسحه عشان اتاكد هل اللي عندي دي اعراض كورونا ولا دي اعراض برد عادي وكده. لان انا كان مهم عندي جدا ان انا بقابل ناس في الشارع، بقابل ناس في المول. كان مهم عندي جدا ان انا عارف ان انا بقابل ناس كتير قوي، ولازم اعرف انا عندي كورونا ولا لا عشان اهلي وعشان الناس اللي بقابلهم في الشارع. رحت عملت المسحه، واليوم اللي انا عملت فيه المسحه ده كان فعلا جسمي مكسر مش قادر. اللي هو انت ماشي بالعربيه بتحس بكل حاجه، كل مطب، كل حاجه بتعدي عليها. صداع في عينك هنا كده فوق عينيك فظيع، ما يعني ما اقدرش اوصفه لكم. وجع في القطنيه اسفل الظهر. ومهم يعني رحت وعملت المسحه ورجعت نمت. طبعا كل ده انا عازل نفسي، انا لوحدي بس. صحيت تاني يوم زي ما انت شفتوا كده، اتصلت عرفت ان انا بوزيتيف وعندي كورونا. المهم اول حاجه عملتها طبعا هو ان انا اتصلت بكل الناس اللي انا كانوا معايا في اخر اسبوع، ومن ضمنهم طبعا محمد صبري صديقي اللي ده اصلا عايش معايا الفتره الاخيره دي، كان عايش معايا هنا في البيت. ده انا توقعت ان هو اول واحد يتصاب، لان هو واكل شارب نايم كل حاجه مع بعض. فكلمته قلت له خلي بالك من نفسك، هل في اي اعراض عندك ظهرت، مش عارف ايه بتاع. من هنا لهنا تاني يوم بعدها بدأت تظهر عنده هو أعراض، وبدأ يحس بالآلام ووجع الجسم والكلام ده كله. النهارده لما بعت لك تعبان قوي يا راجل بالليل والله العظيم. كنت حاسس بايه؟ مش عارف انام من صدري وجسمي كله سخن وبتاع والمخدة سخنة. ونفس الكلام برضو مع أخويا محمود، بدأت الأعراض تظهر عليه برضو. فاكتشفت طبعا ان انا هما الاتنين دول كانوا مخلطيني اخر ناس، وان هما الاتنين يعني اتصابوا. طبعا الاتنين عملوا بعد كده تحاليل وعرفوا ان هما بوزيتيف وعندهم كورونا، والاتنين مروا بنفس المراحل اللي انا مريت بيها بس بعديه. يعني انا سابقهم وهم بعديه. فدي اول حاجه محتاجين تعرفوها، وهي ان انت لما هتتصاب مش هتتصاب لوحدك، لا انت هتتصاب وهتصيب كل حد حواليك. بدات الاعراض تزيد والالام تكتر. الالعن قوي يعني هو الكحه والصدر والتنفس. مش قادر، جسمي مكسر، ويعني صداع هيفرتك دماغي، صداع مش عادي. الواحد حرفيا في الفترة دي عايش على البنادول.
هو اللي بيودي الآلام دي كلها. الحمد لله. مش هقول لكم ان انا يعني وصلت لمرحله كنت محتاج اكسجين، الحمد لله لا، يعني لا، ربنا كرمني، ولكن كان جاي عليا اوقات فعلا مش عارف اتكلم، وانا بتكلم في التليفون وانا بكلم اي حد بنهج. غريب جدا، انا شخص بلعب رياضه وصحي جدا ويعني على قدي ومهتم بنفسي، مره واحده كده تلاقي نفسك مش قادر. خطوه مهمه جدا وحابب ان انا اقول لكم عليها، وهي خطوه العلاج. يعني امان عليكم، ما تسمعوش لاي حد وخلاص، تواصلوا مع حد تكونوا انتوا فعلا بتثقوا في كلامه وبتثقوا في معلوماته. انا شخصيا انا عارف ان المعروف ان الكورونا دي ملهاش علاج خلاص، ولكن العلاج هو علاج للاعراض اللي بتظهر عندك. فانت لو ظهر عندك كحة فانت بتاخد دواء كحة، عندك التهابات بتاخد مضاد حيوي، عندك مش عارف ايه بتاخد، وهكذا. فكل حاجة بتاخد لها دواء. عندك صداع وآلام بتاخد بانادول او اي حاجة فيها باراسيتامول. فانت بتاخد دواء للحاجة اللي عندك وبس. ما تاخدش بقى الروشتة الكبيرة قوي اللي الناس كلها بتشيرها والكلام ده كله والحاجات دي كلها، لا، انت تاخد للاعراض اللي عندك وبس. اللي فادني جدا في الموضوع ده هو كان الحمد لله لحسن حظي ابن خالي محمد كمال، هو دكتور. الراجل ده يعني تعب معايا جدا، ويعني الحمد لله ان هو كان معايا وجالي كذا مرة يبص عليا ويتأكد ان انا كويس. الفترة الأولانية أنا كنت باخد بانادول مسكن آلام، وباخد دواء للكحة، وباخد فيتامين سي، وكان معايا كمان زنك، بس ما باخدش غير دول، ما باخدش مضاد حيوي ولا أي حاجة. لحد ما جت عليا فترة صدري فعلا تعبني جدا، وموضوع النفس ده بدأ ان هو فعلا يضيق. فرحت عملت أشعة على الصدر، وعملت تحاليل دم والكلام ده كله عشان هو طلب مني. لما عملت الأشعة على الصدر اكتشفت ان في التهاب بسيط جدا على الصدر، وساعتها هو كتب لي على مضاد حيوي. فانا ما خدتش مضاد حيوي من اول يوم، لا خالص، انا خدت مضاد حيوي لما فعلا احتاجته، لما كان عندي مشاكل في الصدر واحتاجت ان انا اخد مضاد حيوي. خدت مضاد الحيوي لمده 5 ايام. فالحاجه المهمه ان انتم ما تاخدوش دواء وخلاص، ما تاخدوش اي حاجه وخلاص، خدوا دواء يكون فعلا الاعراض اللي عندكم. عايز اقول ان انا جت عليا لحظات كنت بقول يعني فيها انا شاب صغير في السن وبعاني، يعني كان في لحظات بعاني فيها. فما بالك بقى الكورونا دي لما تيجي لشخص كبير في السن او حد صاحب مرض، هيعمل ايه؟ بجد ما تستهتروش بالموضوع، الموضوع اصعب مما تتخيل. في المحنة دي عرفت قيمة اهلي وناسي، وان انا اكون في بلدي. كان التليفون بتاعي ما بيسكتش، يعني يوميا اخواتي واهلي وصحابي وكل الناس اللي فعلا عزيزة عليا وانا عزيز عليهم كانوا بيتصلوا بيا ويطمنوا عليا ويحسوا ان انا مش لوحدي. نازل اجيب اكل، محمد صبري صاحبي بعتهولي. السلام عليكم. ايه الاخبار؟ كله تمام. هو ده بعتهولي في صندوق. فرخه، سلطه، بطاطس، صينيه مكرونه بشاميل. ايه يا ريس؟ اشكر لنا الحاجه بقى. يا باشا على ايه يا باشا؟ اكلت اصلا ولا لا؟ انا باكل اهو. 100. فعلا الكورونا وتجربة الكورونا هي تجربة مؤلمة من كل النواحي. هي مؤلمة من جسديا، انت بتتوجع، وفترة ما بعد فترة انت بتتوجع اكتر نفسيا. انت قاعد لوحدك، معكش حد، بتصحى تاكل وتشرب وتنام وتاخد دواء، بس متعملش غير كده. ممكن في الاول جسمك اصلا مش قادر فمش فارق معاك، بس لما بتبدأ تخف بتحس بقى بآلام النفسية اللي هو انا لوحدي. يعني فعلا الموضوع مؤلم ان انت تقعد اسبوعين او فوق الاسبوعين لوحدك، الموضوع صعب. دلوقتي كده يعتبر عدى 15 يوم من ساعة المسحة الأولانية، المسحة الإيجابية، ودلوقتي المفروض إن أنا أعمل مسحة تانية عشان أتأكد هل أنا لسه إيجابي ولا سلبي. أنا الحمد لله دلوقتي أغلبية الأعراض كلها راحت، مفيش أي أعراض، فأتمنى إن شاء الله إن هي تكون سلبي. أول مسحة أنا عملتها خدت العربية ورحت عملت المسحة. طبعا ما كانش أفضل حاجة وأنت تعبان، كنت مضطر فرحت عملت المسحة.
لكن دلوقتي اكتشفت برنامج اسمه باش حكيم، فهحجز عن طريقه. هم بيجوا لك البيت، يقدروا يعملوا لك المسحه وانت قاعد في البيت، فهحجز المسحه عن طريقهم. هم مش بس بيعملوا مساحات، لا هم كمان بيقدموا خدمات طبيه كتيره جدا. فممكن مثلا انت لو عندك مشكله ومش قادر تروح للدكتور، تقدر تعمل فيديو كول مع الدكتور عن طريق الابلكيشن، ويقول لك انت محتاج ايه ويشوف التفاصيل اللي انت محتاجها كلها. وبرده لو عندك اي اعراض، عايز تتاكد هل انت عندك كورونا او لا، عايز تعمل تحاليل او محتاج دكتور يجي لك زياره البيت، كل ده هم بيعملوه عن طريق الابلكيشن، مش محتاج اصلا انت تروح اي مكان. فخلينا نتصل بيهم نحجز وهي مسهل. احنا مش اول مره ناخد المسحه صح؟ لا دي مش اول مره. البوق الاول ولا المناخير؟ لا احنا بنعمل نوز بس والله زي الفل. تمام. الله عليك، 100 100 زي الفل. طب والله كويس بتعملوا نوز بس. هي نوز الثروت دلوقتي بقت اكيرس بتاعها 28% بس. تمام. النيزل 73%، فالنيزل افضل طبعا. وبقول لنفسي قبل ما اقول لاي حد ان احنا نهتم. الكورونا بتنتشر. الكورونا انا ما فيش حد دلوقتي ما اعرفوش ما جالوش كورونا. الموضوع مش سهل خالص خالص والله العظيم. عمري ما كنت اتخيل حجم الألم وحجم الكورونا الا لما حصلت. حافظوا على نفسكم، وعشان مش نفسكم بس، عشان اهلكم. فزي ما انتم شفتوا انا اخويا وصاحبي اتصابوا مني، فسهل جدا انت تنقل العدوى لاي حد. يا رب يكون الفيديو ده فاتكم لو باي حاجه. وبس اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. احتمال ما يكونش في فيديو الجمعه اللي جايه، لان طبعا انا كنت تعبان، ما كانش في وقت اصور فيه اي حاجه. فممكن ان شاء الله الفتره اللي جايه هبدا اصور. وبس اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.